الفيديو ده خاص بالشات الاندرويد الام تي كي، سواء 10 بوصه او 9 بوصه. السوفت وير بينزل سوفت وير مقارب للنظام ده او هو السيستم ده، تمام. في حاله ان انت عايز تعمل ريسيت فاكتوري، اولا شاشات ام تي كي بتدعم 3 انواع ريسيت. اول ريسيت لازم تكون عارفه، اللي انا اقدر اخش عليه من السيتنج، اللي هي دي، اللي انا اقدر اعمل ريسيت للواي فاي والبلوتوث. اضغط على الثلاث نقط دول، اضغط ريسيت واي فاي اند بلوتوث، ريسيت سيتنج، ريسيت. ده هيعمل ريسيت للواي فاي والبلوتوث بس، واي وسيله اتصال داخل الشاشه. تاني ريسيت اقدر اعمله اللي هو الريسيت بتاع السيتنج بتاع الاعدادات، اقدر ارجع الاعدادات للوضع الطبيعي بتاعها او الوضع الطبيعي اللي انا استلمت بيه الشاشه يوم ما اشتريتها. اقدر اخش من كار سيتنج، اخش على كومن، اخش على ريسيت اول سيتنج. دي ما بتحتاجش باسورد، يا دوبك انت تضغط اوكي، خلاص كده هيبتدي يرجع لك الاعدادات الداخليه للشاشه للوضع الاصلي بتاعها ووضع المصنع. تالت ريسيت اقدر اشرحه لك في الفيديو دوت، اللي هو الفورمات او الريسيت فاكتوري اللي الناس بتدور عليه، اللي هو الفورمات. ارجعه بقى للوضع لو حاطط عليه بيانات شخصيه تتمسح، يرجع تاني اكنه وضع المصنع الطبيعي، والبيانات الشخصيه كذلك هتتمسح. اقدر اخش على منين؟ اخش من كار سيتنج، اجيب اباوت ديفايس، اضغط هنا، الباسورد المستخدم 4 تمانيات، اوكي. هتلاقي في كلمة هنا الريس يعني مسح المحتوى كله او مسح المحتوى الداخلي كله. لو ضغطت هنا اوكي، هيبتدي يقول لي فاكتوري داتا ريسيتنج. هيبتدي ياخد لحظات ويمسح الداتا الشخصية بتاعت الشاشة ويرجع لك تاني وضع الطبيعي بتاع المصنع. اللوجو طبعا ما بتمسحش، اللوجو ثابت. هنا كتب لك الريسنج كده، بيمسح البيانات الداخلية على الشاشة، ويبتدي تاني يحمل اللوجو ويرجع تاني للوضع الطبيعي بتاعه. طبعا ده بياخد لحظات من دقيقة ل5 دقايق. وده كان شرح ازاي تعمل ريسيت فاكتوري للشات ام تي كي.